ايه ده؟ فاتن اختي؟ ايه اللي جاب اختين؟ وشقة مين اللي دخلها دي؟ يا لهوي، اخويا جبريل، ده ايه اللي جابه هنا ده؟ حسام. في ايه يا بنتي؟ الجرس عمال يرن، ما بتفتحيش الباب ليه؟ ايوه، ما انا جايه هقول لك بقى افتح الباب انت. لما تفتحي انت لازم افتح انا؟ اصل واحد غريب على الباب ما اعرفوش يا حسام، افتح انا ليه؟ واحد افتح غريب؟ انت. ايه اللي هيجيب واحد غريب هنا؟ طب انا اعرف منين انا؟ ما تقوم تفتح. خلاص انا هنا افتح. نعم. زبالة يا فندم. بس اللي بياخد الزباله ست كبيره مش انت. ما انا ابنها. طب ثانيه واحده. يا لهوي، ده شكله عرف الكوتشي بتاعي. هو انت ماسك الكوتش ليه يا استاذ؟ هو تبع الزباله؟ معلش والله اصل الشباب بتاع اختي والله. طب خليك في حاجه اختك، مالكش دعوه بحاجه الناس. كده ماشي. الزباله وانت والله ناس. ممكن بس اسالك سؤال؟ اتفضل. كان في واحدة لسه داخلة الشقة دلوقتي، مين دي؟ انت مال اهلك مين دي؟ هو انت بتلم الزباله ولا قاطع اللي داخل